السلام عليكم، اهلا وسهلا، مرحبا بكم معايا فيديو جديد واقتراح جديد. كيف العاده كنتمنى يلقاكم هذا الفيديو وانتم في احسن الاحوال. اذا اليوم باذن الله غادي نشارك معكم مسمنات معمرين في الفرن، كيجيو اكثر من رائعين شكلا ومذاقا، حشوه اللي سهله واكيد اقتصاديه كيف ما دائما عودتكم. كيف ما كتلاحظوا كيجيو كلهم مورقين وفي نفس الوقت مقرمشين بطريقه تحضير اللي سهله وسريعه في نفس الوقت، تخليك انك تحضري كميه اللي وفيره في وقت اللي وجيز. اذا ندوزو مباشره للطريقه ديال التحضير مع ديك المقادير. وكيف العاده الا عجبكم الفيديو فما تبخلوش عليا بلايك ديالكم، وايضا تعليقاتكم محفزه فضلا منكم وليس امرا. عندي هنايا 600 غرام من الدقيق الابيض، عندي ايضا 200 غرام من دقيق القمح الصلب او الفينو، مع نصف ملعقه كبيره من السكر حبيبات او ملعقه صغيره، الملح اللي كيبقى على حسب الذوق ديالكم، وايضا الخميره الكيميائيه. كنخلطوا هاد النواشف مع بعضهم. بالنسبه للسعه ديال الكاس اللي استعملت انا هي 200 غرام، طبعا نتوما ممكن تعبروا باي اناء عندكم. صافي كنضيف ايضا الخل الابيض ما يعادل ملعقه كبيره. دائما كتسولوا لي على الدور ديال الخل. بالنسبه للخل فكيعطينا القرمشه لهاد المسمنات، وايضا ما كيخليش لنا ان العجينه تقطع. صافي كنبدا نضيف الماء ديالي، الماء اللي كيكون دافئ طبعا بما ان الجو بارد. صافي غادي نبدا نضيف بالتدريج حتى كنتحصلوا على عجينه اللي كتكون متجانسه بهذا الشكل هذا، يعني ما كتكونش ثقيله وفي نفس الوقت ما تكونش كتلتصق بالايدي. مباشره غادي نغطي عليها بواحد البلاستيك ونخليها ترتاح لاطول مده ممكنه، خليوها ساعه ساعتين. كل ما خليتوها ارتاحت كل ما كتعطيكم نتيجه اللي افضل. صافي في هذه المرحله غادي نمروا باش نحضروا الحشوه اللي غادي نحتاجو فيها. عندي هنايا 3 ديال الحبات من البصله، انا استعملت البصله الخضاريه، كنقطعها هكذا رقيقه. كنضيف ايضا الفلافل الالوان على حسب المتوفر لديكم، حبه من كل لون. كتخليو هاد الخضر مع بعضهم يعني حتى كيتشحروا مزيان وكينزلوا. ضروري كتضيفوا هكذا القليل من الزيت النباتيه او زيت الزيتون. صافي من بعد ما كتدبال هذيك البصله مع الفلافل، فكنضيف هنايا كميه من اللحم المفروم او الكفته اللي ممكن تعوضوه هكذا بصدر ديال الدجاج اللي بغيتو نتوما. طبعا يعني الحشوه كتبقى اختياريه، الاذواق كتختلف. صافي كنضيف هنا التوابل حتى هما كيبقاو اختياريين. عندي الفلفل الاسود، الخرقوم، الكمون، وايضا عندي الثوم بودره. صافي غادي نبدا هكذا ندمج هذيك العطريه مزيان مع باقي المكونات. وهنا كنضيف الشرموله، تقريبا عندي القزبور، المعدنوس مطحونين، مع ملعقه صغيره من الطماطم المركزه والثوم ايضا. صراحه هذيك الصلصه زوينه كتعطي واحد المذاق اللي زوين. كيف ما لاحظتوا ضفت الشعريه الصينيه مع الزيتون الخضر حتى هو طحنته هكذا في الهشوار. كنضيف ما تبقى من الشرموله. كيف ما قلت لكم هاد الشرموله كتعطي واحد المذاق اللي زوين. كتخلطوا ها الحشوه ديالكم يعني واجده، كتخليوها يعني حتى كتشحر مزيان مزيان، وكتخليوها يعني حتى كتبرد عاد تخدموا بها. هنا مباشره كنمر للعجين بعد ما كيرتاح. كيف ما كتلاحظوا فكنقسموه هكذا الى كويرات اللي يكونوا صغار، تقريبا الحجم درت فيهم 70 غرام هكذا في الكويره. في هذه المرحله كيف ما كتلاحظوا ما كنخدمش نهائيا بالزيت، يعني كنجمع الكويره ديالي بهذا الشكل هذا. والعجينه كيف ما كتلاحظوا يعني راها ناجحه، يعني كتعطينا الطوع كيف ما كنقولوا. صافي هنا من بعد ما كنشكل الكويرات ديالي في هذه المرحله عاد كندهن الوجه ديال العجين بالقليل من الزيت النباتيه باش ما كتنشفش لينا العجين او باش ما كتكونش لينا هذيك القشره. وكنغطيوها بالبلاستيك ونخليوها ترتاح واحد 5 ديال الدقائق هكذا باش ملي كنبسطوها كتبسط معنا بكل سهوله. هنا كنجيبوا الكويره الاولى كنبسطها مزيان مزيان على سطح العمل، وكنطوي الطيه العاديه ديال المسمن بعد ما كندهنها بالزبده ديال التوريق او خليط ما بين الزبده ديال التوريق والزيت النباتي. من بعد ما كندوبوها طبعا يعني كندهن واحد الكميه اللي معقوله باش كيجيونا هاد المسمنات مقرمشين وفي نفس الوقت كيعطيونا هذيك التوريقه. هنا غادي ندير معكم واحده اخرى. دائما كنبسطوا العجين ديالنا كيف ما كتلاحظوا ما كيتقطع ما حتى شي حاجه، وهذا دليل على نجاح العجينه. صراحه انا هاد العجين هي المعتمده عندي في جميع المملحات اللي غادي نشارك معكم من قبل ولا حتى اللي غادي نشارك معكم من بعد.
طريقه ناجحه، ما كنبغيش هكذا نغير. فهنا بعد ما كنورقهم كيف ما كتلاحظوا كنولي نغطي عليهم بالبلاستيك، نخليهم هكذا يرتاحوا غير شويه واحد 5 ديال الدقائق، وندوز باش نشكلوا العجين. هنا بعد ما كنزيد هكذا نبسطهم او كنرققهم كيف ما كتلاحظوا، كنستعين بهذيك الدائره او هذاك الغطاء ديال القنينه هكذا باش المسمنات ديالنا يجيونا بنفس الحجم وايضا بنفس السمك. كنوضعوا الحشوه ديالنا في الوسط وكنجمعوا العجينه بكل سهوله كيف ما كتلاحظوا. في الاخير كنتحصلوا على شكل دائري اللي تيكون مقاد. وهنايا عندي العجينه تبقات لي، فبسطتها وشكلتها على شكل شرائط وكنوضعها بهذا الشكل هذا. طريقه التزيين اللي مختلفه وفي نفس الوقت يعني كتعطينا واحد الجماليه لهاد المسمنات. بالنسبه لهاد الخطوه فكتبقى اختياريه، فانتوما يعني كتشكلوهم بالشكل العادي اللي بغيتو انتوما. هنا كنحاول انني نزول هادوك الزوائد ديال هادوك الاشرطه وكنجمعهم للاسفل بهذا الشكل هذا. وفي الاخير كنوضع هكذا واحد الحبه من الزيتون الاسود، كنوضعوه هكذا في الوسط وكتشكل ليا هذا الشكل هذا. صراحه كيجي اكثر من رائع. غادي نشكل معكم واحده اخرى دائما بالاستعانه بهذاك الغطاء ديال القنينه. بعد ما كنوضع العجين، بعد ما كنبسطو كيف ما كتلاحظوا كنوضع الحشوه تقريبا واحد 2 ملاعق يكونوا مملوئين جيدا. كنجمع العجين. طبعا اذا تبقاو لنا الزوائد في الوسط فكنحاولوا اننا نزولوهم، وكنجيب هذوك الاشرطه كنوضعهم بهذا الشكل هذا. طريقه سهله وفي نفس الوقت يعني ما فيهاش شي تعقيدات. دائما هذوك الاشرطه حاولوا انكم تجمعوهم مزيان للاسفل، وكتوضعوا هذيك الزيتونه بهذا الشكل هذا. هنا من بعد ما كنكمل الكميه اللي عندي كيف ما كتلاحظوا فكندوز باش كندهن ليهم الوجه ديالهم باش كيجيونا هكذا محمرين في الاخير. في هذا الاثناء راني شعلت على الفرن، يعني هاد المسمنات خصهم يدخلوا الفرن اللي تيكون ساخن من قبل. كنشعل عليهم من الاسفل على نار اللي كتكون مهيله. كنخليهم يعني حتى كيطيبوا على خاطرهم كيتحمروا مزيان وفي نفس الوقت يعني كيتورقوا وكيتقرمشوا. كنشعل عليهم من الاعلى، كنخليهم حتى كيتحمروا كياخذوا هذاك اللون الذهبي. بالنسبه لي انا دهنتهم بصفار ديال البيض اللي ضفت لها تقريبا نصف ملعقه صغيره من صلصه الصوجا. كندهن مزيان مزيان وكندخلهم يطيبوا. كيف ما كتلاحظوا كيجيو محمرين بهذا الشكل هذا، مسمنات ولا اروع. كيستحقوا التجربه ديالكم، خصوصا ان الطريقه ديال التحضير ديالهم سهله وفي نفس الوقت يعني سريعه. كيجيو صراحه لذاذ بزاف. هذيك الحشوه كتعطيهم مذاق اللي زوين بزاف. كيف ما كتلاحظوا كيجيو ايضا مقرمشين مورقين. صراحه من اروع ما غادي تجربوه. مسمنات كيستحقوا التجربه ديالكم. طبعا اللي وصل معايا لهذه المرحله من المشاهده فكنبغي نقول لكم شكرا على حسن المتابعه. الله يجازيكم بكل خير. نلتقي ان شاء الله مع فيديو جديد ووصفه جديده. دمتم في رعايه الله ومع السلامه.